الرشح والسعال، الكحة، الربو والمشاكل التنفسية هي حلقتنا اليوم. وصفة فعالة لتقوية ضد الأمراض المناعاتية. والأهم من هادشي كامل وصفة طبيعية 100%. مكوناتها سهلة ورخيصة، متواجدة في كل دار وبيت، ولفناها وتعودناها مع والدينا وجدودنا، ونتمنى كذلك تنتوما توجدوها في بيوتكم، لأنها كيف قلت سابقا كترفع المناعة ديال الجسم وكتسرح الجعب الهوائية أو بما يسمى بالقصبات الهوائية، وفي نفس الوقت عندها فوائد كثيرة غنتعرفوا عليها من خلال هاد الحلقة بالنسبة لكل مكون على حدة. قبل من هادشي كامل، الا كنتو اول مره كتشوفوا القناه وكتعرفوا على قناه ميمتي العزيزه، انضموا ليها وشجعوها، وكذلك كذلك بارطاجيوها في لي جروب سوسيو اللي نتوما فيهم، واتساب، كذلك تويتر والانستغرام. واخا بيني وبينكم البنات، قناة ميمتي العزيزة ما عندهاش نهائيا مواقع التواصل الاجتماعي، ما كتستعملهمش. ضغطوا على زر الاشتراك، سبسكرايب، صابوني، الزر الاحمر اللي قدامكم والجرس بلا ما نوصي. بسم الله على بركة الله، نبداو الحلقة ديالنا. وكيف عودناكم كيف العادة، المكون اللي غادي يكون معنا ضروري ما نتعرفوا على الفوائد ديالو، كذلك الاشياء الاخرى اللي ممكن اننا نستعملوها فيه. عشبتنا اليوم او المكون ديالنا ديال اليوم هو مكون اللي متواجد في كل مكان وفي كل بلاصة بكمية كثيرة. حذر فزر، تيعالج المشاكل المعوية والهضمية، كيطرد الغازات وتيخلصنا من الانتفاخات، والاهم من هادشي كامل كيحسن عملية الهضم وكيقضي على السمنة. عرفتوه ولا مازال؟ اكيد قربوه يعرفوه بزاف ديال النساء وبزاف ديال العيالات، حيت مهم بالنسبة للمرأة، خاصة فترات معينة من السن ديالها. مكوننا اليوم مكون طبيعي 100%، كيخفض مستويات الكوليسترول الضار في الدم، وفي نفس الوقت وكذلك يوقينا من التأثير السلبي ديالو على القلب وعلى الأوعية. وهادشي علاش قلت لكم كينفعنا بزاف بالنسبة للشرايين ديال القلب، كيوسعهم، وكذلك القصبات الهوائية، لأنه كيساعد في مرور الأكسجين بطريقة سهلة وسريعة، نظرا على احتوائه على نسبة عالية من الألياف النباتية. عرفتوه ولا مازال؟ مكوننا اليوم مكون طبيعي 100%، كيف سبق وذكرت في الحلقة. كيستعملوه الناس ديال الصحراء، خاصة إلا كانت شي وليمة، تيتصوب به أسكاد، وكيتصوبوا به كذلك مجموعة ديال الأعشاب اللي كتعمل على علاج مجموعة ديال المشاكل الصحية، خاصة منها المناعاتية، كيحمينا من الميكروبات والجراثيم والبكتيريا، نظرا لاحتوائه على الفيتامين جي اللي أكيد عنده فائدة كبيرة على الجسم ديالنا. ومن هادشي كامل المكون ديالنا يحسن الحالة المزاجية، وكيوقينا من الإصابة بالتوتر والقلق والاكتئاب، وكيزيد في الاسترخاء ديال الجسم بالنسبة للناس اللي ما كينعسوا ما كيرتاحوا ما كيشوفوه. واهم شيء انه كينفع
بزاف ديال الناس اللي كيعانيو من شبه الزهايمر المبكر، الشيء اللي كيخليهم انهم تعانيو من مشكل ديال النسيان، وكذلك كيعانيو من مشكل ديال علامات الشيخوخة والهرم. مكون كيعزز القدرة الدماغية، كونه كيحتوي على الأحماض الأساسية، والشيء اللي كيخليه كيحسن لينا الذاكرة. إلا بغيتو تعقلوا في كبركم شربوا هذا المكون في صغركم. واش عرفتوه ولا مازال؟ نزيدو معلومة أخرى، وأكيد أكيد غادي تعرفوه بزاف، لأنه تيستعملوه النساء لحل مشاكل التساقط والضعف والتقصف ديال الشعر ديالهم، وكيعزز سلامة الرأس وفروة الرأس. أكيد من بعد ما عرفنا جميع هاد الفوائد كاملة غادي تقدروا تكونوا عرفتوه، لأنه كيعزز الصحة والسلامة ديال الجهاز التنفسي، وفي نفس الوقت كيحارب الحساسية، كيوقينا من الأمراض الشتوية اللي من بينها نزلات البرد الشعبية. والأهم من هادشي كامل كيوقيك من مشكل ديال الاحتقان والصداع، وكذلك حتى من مرض الربو وصحة الرئتين والحنجرة اللي كنا كنقلبوا عليها في الوقت ديال الشتوى والليالي والبرد. مكوننا هو الروزماري اللي أكيد فوائده كبيرة، متواجد في كل قرية وبادية، اللي أكيد بزاف الناس كيستعملوه في الطبخ، وفي نفس الوقت كينفعهم حتى الإنقاذ للذة والمذاق ديال الأطباق ديالهم. كيف كتشوفوا معايا خصو يكون خضر، جيبوه للدار نشفوه كرموه في الظل، وفي نفس الوقت طحنوه. غير هو ملاحظة اللي جد مهمة، غير هي ملاحظة اللي جد مهمة، حاولوا انكم تاخدوه على شكل غصون وخليوه يكرم في الظل او لا ينشف في الظل، ومن بعد غادي تحيدوه تمسحوه بواحد الزبيف وعاد تكرموه في الظل، ومن بعد غادي تحتحتوه وطحنوه. غير هي ملي تبغي طحنيه غير الكميه اللي غادي تستعملي، لانه مع البرد كيتلكلم او كيتجمع كيف ما كتشوفي معايا. والاهم الاهم من هادشي كامل بالنسبه الوصفه، ضروري ما ديريها في مده اللي تكوني فيها قبل ما تخرجيش نهائيا من الدار، او ما تضربكش البرد نهائيا. يعني ماشي تمشي للحمام وتدوشي وتجي تقولي غادي ندير هاد الوصفه. وحاجه اخرى، التزمي بالوقت اللي ان شاء الله باذن الله غادي نتقاسم معاك الاستعمال ديالو، باش ما يكونش الاستعمال السلبي كيف عودناكم دائما. وهنايا كيف ما كتشوفوا معايا غادي ناخذ واحد البصيله اللي الحجم ديالها صغير، غادا نقيها بهذه الطريقه. غير هي تكون بصله ما هي بلديه، ما هي روميه، ما تكونش نهائيا بيضه. من الافضل انكم تجيبوا البصله اللي كتكون فطحه الا لقيتوها في الوقت ديالها، لانها كتكون عندها فائده اضافيه. غادي نحيد هاد القشره الفوقانيه، ومن بعد البنات غادي ناخذ هاد البصله. من بعد البنات غادي ناخذ هاد البصله وغادي نحاول انني نخويها من الداخل من هنا كيف كتشوفوا معايا، كتخوى من الداخل كامله. فوالا، وكناخذ واحد الكويس ونوضعها فيه. فوالا كيف كتشوفوا معايا. من بعد
غادي ناخذ واحد المعلقه اللي غادي تكون صغيره، غناخذ واحد المعلقه اللي غادي تكون صغيره وغادا نعمرها بها لداخل كيف كتشوفوا معايا. عمريها غير بمعلقه صغيره من المكون اللي كنضيف ديال الحلقه ديالنا. غادي نضيف كذلك ملعقه صغيره ديال السنيده اولا ديال السكر ثقيل، ومن الافضل يكون السكر ثقيل الا كانت عندك مشكل ديال الكحه اللي جافه. وغادا تضيفي كذلك ملعقه صغيره ديال العسل الحر، سدي عليها في بلاستيك بهذا الشكل كيف كتشوفي. من بعد ملي غادي تنوضي غادي تلقيها طالقه واحد ليكيد، من الافضل انك تخليها ما بين نهار حتى اليومين في الثلاجه غير لتحت. هذه من جهه. من جهه اخرى غادي ناخذ غادي نزيد عليه مسحوق ديال البودره ديالنا اللي حضرنا قبل مع بعضياتنا، وغادي نضيف شويه ديال العسل الحر. لكن قبل من هذا الشيء كامل، بالنسبه لهذاك الشيء اللي شاط ليا من البصل، من الافضل انني نعمرو الوسط اولا نسد به الوسط باش غادي يعطي الفعاليه اكثر واحسن، وغادي تلقاو هذيك البصيله ديالكم خوات من الداخل. بالنسبه للوقت اللي كنعاود ناكد عليه ديال الاستعمال ديال هذه الوصفه، ما ديريهاش بنهار بالمره لانه غادي يزيد يضربك البرد اكثر. من الافضل انك تبغي تنعسي وتخشي فراشك، خدي واحد المعلقه كبيره وما تشربيش من وراها الماء. الا خديتيها خديها مع شويه ديال الحليب اللي غادي يكون فايض او سخون الا ضرك العطش بزاف. الماء ما يتشربش من وراها بالمره. ما بقى لي الا نودعكم ونتمنى الشفاء للجميع والى اللقاء.